new reframe is right is better than more. The right people is greater than more people. Because when you attract the more people, generally speaking, it means broader topics, and it means they're probably not likely going to buy whatever it is you have to sell. هو عنده حق 100%، بس في نقطه صغيره حابب اضيفها وهوري لك عليها مثال حي كمان ثانيه. بس علشان الطريقه دي تشتغل معاك بجد في شرطين لازم يتحققوا. اولا انك تكون فاهم الالجوريزم، ثانيا انك تكون عارف كويس مين هو التام بتاعك، التوتال ادريسبل ماركت، يعني السوق الكامل اللي ممكن تستهدفه بالخدمه او البرودكت بتاعك. بمعنى ما يكونش هدفك انك تبقى فايرال لمجرد المشاهدات واللايكات وخلاص، لان ده مش معناه مبيعات خالص. وفي نفس الوقت ما تخليش المحتوى بتاعك ضيق جدا لدرجه انه ما يعرفش ينتشر على مدى اوسع او يوصل لناس جديده. فالسويت سبوت هنا انك تعمل محتوى فعلا يتكلم على العميل المثال بتاعك اللي هو الاي سي بي، بس بصيغه تخلي الناس اكتر من النيش بتاعك تقدر تتفاعل معاه. خد صبري سوبي على سبيل المثال، مؤسس كينج كونج، واحده من اسرع وكالات التسويق للجمهور في استراليا. العملاء بتوعهم اصحاب بيزنس كل هدفهم انهم يكبروا، يعني بلغه ارقام وجمهور نيش جدا. طب ازاي في حاله زي كده بيجيب ملايين المشاهدات على فيديوهات اليوتيوب بتاعته؟ كل الفكره انه بيغلف الرساله بتاعته والتوبيك اللي هو عاوز يوصله في مواضيع واسعه وسهله تنتشر، زي فيديوهات على سبيل المثال ازاي رولكس بيخليك تشتري ساعات ب $80,000، ازاي تبرمج عقلك علشان تكسب ملايين، ازاي الماركات الغاليه بتلعب في دماغك. الفيديوهات دي هدفها مش بس تصطاد سكرول، وكمان تكون فايرال جوه النيش بتاعه نفسه. بس تحت كل فيديو فيهم هو لسه بيتكلم عن نفس المواضيع، مبيعات، تسويق، فانلز، ادز والاوفرز. يعني ممكن مليون واحد يتفرج بدافع الفضول، لكن في مئات منهم هيفكروا انا فعلا محتاج اكبر البيزنس بتاعي، وبعد ما شفت الفيديو للراجل ده حاسس ان هو الاختيار الانسب اللي اشتغل معاه. فهي دي اللعب. الموضوع مش بس بيرسونال براندنج، دي فانل شغال، وكل بوست ليه وظيفه بيحول الكولد ترافيك لكواليفايد ليدز. ولو عايز السيستم الكامل اللي بستخدمه مع كل العملاء عشان يعملوا نفس الكلام، اكتب كلمه تام في الكومنتس وابعت لك فريم ورك على طول.